إن من كان محمد أستاذه وعمر أباه لعظيم وكفء لكل عظيم. إنه عبد الله بن عمر المثابر الأواب. تحدث وهو على قمة عمره الطويل فقال: لقد بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم فما نكثت ولا بدلت إلى يومي هذا، وما بايعت صاحب فتنة ولا أيقظت مؤمنا من مرقده. وفي هذه الكلمات تلخيص وثيق لحياة الرجل الصالح الذي عاش فوق 80، والذي بدأت علاقته بالإسلام وبالرسول وهو في 13 من عمره، حين صحب أباه إلى غزوة بدر، راجيا أن يكون له بين المجاهدين مكان، لولا أن رده الرسول عليه السلام لصغر سنه. من ذلك اليوم، بل وقبل ذلك اليوم، حين صحب أباه في هجرته إلى المدينة، بدأت صلة الغلام بالرجولة المبكرة بالرسول عليه السلام وبالإسلام. ومن ذلك اليوم إلى اليوم الذي يلقى فيه ربه بالغا من العمر 85 عاما، سنجد فيه حيثما نلقاه المثابر الأواب، الذي لا ينحرف عن نهجه قيد شعره، ولا يند عن بيعة بايعها، ولا يخيس بعهد أعطاه. وإن المزايا التي تأخذ الأبصار إلى عبد الله بن عمر لكثيرة، فعلمه وتواضعه واستقامة ضميره ونهجه وجوده وورعه ومثابرته على العبادة وصدق استمساكه بالقدوة، كل هذه الفضائل والخصال صاغ ابن عمر منها وبها شخصيته الفذة وحياته الطاهرة الصادقة. لقد تعلم من أبيه عمر بن الخطاب خيرا كثيرا، وتعلم مع أبيه من رسول الله الخير كله والعظمة كلها. لقد أحسن كأبيه الإيمان بالله وبرسوله، ومن ثم كانت متابعته خطى الرسول أمرا يبهر الألباب، فهو ينظر ماذا كان الرسول يفعل في كل أمر فيحاكيه في دقة وإخبات. وهنا مثلا كان الرسول عليه الصلاة والسلام يصلي، فيصلي ابن عمر في ذات المكان. وهنا كان الرسول عليه الصلاة والسلام يدعو قائما، فيدعو ابن عمر قائما. وهنا كان الرسول يدعو جالسا، فيدعو عبد الله جالسا. وهنا وعلى هذا الطريق نزل الرسول يوما من فوق ظهر ناقته وصلى ركعتين، فيصنع ابن عمر ذلك إذا جمعه سفر بنفس البقعة والمكان. بل إنه ليذكر أن ناقة الرسول دارت به دورتين في هذا المكان بمكة قبل أن ينزل الرسول من فوق ظهرها ويصلي ركعتين. وقد تكون الناقة فعلت ذلك تلقائيا لتهيئ لنفسها مناخها، لكن عبد الله بن عمر لا يكاد يبلغ هذا المكان يوما حتى يدور بناقته ثم ينيخها ثم يصلي ركعتين لله، تماما كما رأى المشهد من قبل مع رسول الله. ولقد أثار فرط اتباعه هذا أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، فقالت: ما كان أحد يتبع آثار النبي صلى الله عليه وسلم في منازله كما كان يتبعه ابن عمر. ولقد قضى عمره الطويل المبارك على هذا الولاء الوثيق، حتى لقد جاء على المسلمين زمان كان صالحهم يدعو ويقول: اللهم أبق عبد الله بن عمر ما أبقيتني كي أقتدي به، فإني لا أعلم أحدا على الأمر الأول غيره. وبقوة هذا التحري الشديد الوثيق لخطى الرسول وسنته، كان ابن عمر يتهيب الحديث عن رسول الله، ولا يروي عنه عليه السلام حديثا إلا إذا كان ذاكرا كل حروفه حرفا حرفا. وقد قال معاصروه: لم يكن من أصحاب رسول الله أحد أشد حذرا من ألا يزيد في حديث الرسول أو ينقص منه من عبد الله بن عمر. وكذلك كان شديد الحذر والتحوط في الفتيا،
جاءه يوما سائل يستفتيه، فلما ألقى على ابن عمر سؤاله أجابه قائلا: لا علم لي بما تسأل عنه. وذهب الرجل إلى سبيله، ولا يكاد يبتعد عن ابن عمر خطوات حتى يفرك ابن عمر كفيه جذلان فرحا ويقول لنفسه: سئل ابن عمر عما لا يعلم فقال لا أعلم. كان يخاف أن يجتهد في فتياه فيخطئ في اجتهاده، وعلى الرغم من أنه يحيا وفق تعاليم دين عظيم يجعل للمخطئ أجرا وللمصيب أجرين، فإن ورعه كان يسلبه الجسارة على الفتيا، وكذلك كان ينأى به عن مناصب القضاء. لقد كانت وظيفة القضاء من أرفع مناصب الدولة والمجتمع، وكانت تضمن لشاغلها ثراء وجاها ومجدا، ولكن ما حاجة ابن عمر الورع للثراء وللجاه وللمجد؟ دعاه يوما الخليفة عثمان رضي الله عنهما وطلب إليه أن يشغل منصب القضاء، فاعتذر وألح عليه عثمان، فثابر على اعتذاره وسأله عثمان: أتعصيه؟ فأجاب ابن عمر: كلا، ولكن بلغني أن القضاة ثلاثة: قاض يقضي بجهل فهو في النار، وقاض يقضي بهوى فهو في النار، وقاض يجتهد ويصيب فهو كفاف لا وزر ولا أجر، وإني لسائلك بالله أن تعفيني. وأعفاه عثمان بعد أن أخذ عليه العهد ألا يخبر بهذا أحدا، ذلك أن عثمان يعلم مكانة ابن عمر في أفئدة الناس، وأنه لا يخشى إذا عرف الأذكياء الصالحون عزوفه عن القضاء أن يتابعوه وينهجوا نهجه، وعندئذ لا يجد الخليفة تقيا يعمل قاضيا. وقد يبدو هذا الموقف لعبد الله بن عمر سمة من سمات السلبية، بيد أنه ليس كذلك، فعبد الله بن عمر لم يمتنع عن القضاء، وليس هناك من يصلح له سواه، بل كان هناك كثيرون من أصحاب الرسول الورعين الصالحين، وكان بعضهم يشتغل بالقضاء والفتيا بالفعل، ولم يكن في تخلي ابن عمر عنه تعطيل لوظيفة القضاء ولا إلقاء بها بين أيدي الذين لا يصلحون لها، ومن ثم فقد آثر البقاء مع نفسه ينميها ويزكيها بالمزيد من الطاعة والمزيد من العبادة. كما أنه في ذلك الحين من حياة الإسلام كانت الدنيا قد فتحت على المسلمين وفاضت الأموال وكثرت المناصب والإمارات، وشرع إغراء المال والمناصب يقترب من بعض القلوب المؤمنة، مما جعل بعض أصحاب الرسول ومنهم ابن عمر يرفعون راية المقاومة لهذا الإغراء باتخاذهم من أنفسهم قدوة ومثلا في الزهد والورع وفي العزوف عن المناصب الكبيرة وقهر فتنتها وإغرائها. رجال حول الرسول. ولقد كان جوده وزهده وورعه تعمل معا في فن عظيم لتشكل أروع فضائل هذا الإنسان العظيم، فهو يعطي الكثير لأنه جواد، ويعطي الحلال الطيب لأنه ورع، ولا يبالي أن يتركه الجود فقيرا لأنه زاهد. وكان ابن عمر رضي الله عنه من ذوي الدخول الرغيدة الحسنة، إذ كان تاجرا أمينا ناجحا شطر حياته، وكان راتبه من بيت المال وفيرا، ولكنه لم يدخر هذا العطاء لنفسه قط، إنما كان يرسله غدقا على الفقراء والمساكين والسائلين. ألا إن من كان محمد أستاذه وعمر أباه لعظيم وكفء لكل عمل عظيم. إن جود عبد الله بن عمر وزهده وورعه، هذه الخصال الثلاثة كانت تحكي لدى عبد الله صدق القدوة وصدق البنوة، فما كان لمن يمعن في التأسي برسول الله
حتى إنه لا يقف بناقته حيث رأى الرسول يوما يقف بناقته ويقول: لعل خفا يقع على خف. والذي يذهب في بر أبيه وتوقيره والإعجاب به إلى المدى الذي كانت شخصية عمر تفرضه على الأعداء، فضلا عن الأقرباء، فضلا عن الأبناء. أقول: ما كان ينبغي لمن ينتمي لهذا الرسول ولهذا الوالد أن يصبح للمال عبدا. ولقد كانت الأموال تأتيه وافرة كثيرة، ولكنها تمر به مرورا وتعبر داره عبورا، ولم يكن جوده سبيلا إلى الزهو ولا إلى حسن الأحدوثة. ومن ثم فقد كان يخص به المحتاجين والفقراء، وقلما كان يأكل طعاما وحده، فلا بد أن يكون معه أيتام أو فقراء. وطالما كان يعاتب بعض أبنائه حين يولمون للأغنياء ولا يأتون معهم بالفقراء، ويقول لهم: تدعون الشباع وتدعون الجياع. وعرف الفقراء عطفه وذاقوا حلاوة بره وحنانه، فكانوا يجلسون في طريقه كي يصحبهم إلى داره حين يراهم، وكانوا يحفون به كما تحف أفواد النحل بالأزاهير ترتشف منها الرحيق. لقد كان المال بين يديه خادما لا سيدا، وكان وسيلة لضرورات العيش لا للطرف. ولم يكن ماله وحده، بل كان للفقراء فيه حق معلوم، بل حق متكافئ لا يتميز فيه بنصيب. ولقد أعانه على هذا الجود الواسع زهده، فما كان ابن عمر يتهالك على الدنيا ولا يسعى إليها، بل ولا يرجو منها إلا ما يستر الجسد من لباس ويقيم الأود من طعام. وكان يدرك أنه في الدنيا ضعيف وعابر سبيل. ولقد تحدث عن نفسه فقال: ما وضعت لبنة على لبنة ولا غرست نخلة منذ توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولقد عاش عبد الله بن عمر طويلا، وعاصر الأيام التي فتحت فيها أبواب الدنيا على المسلمين، وفاضت الأموال، وكثرت المناصب، واستشرت المطامح والرغبات. لكن قدرته النفسية الهائلة غيرت كيمياء الزمن، فجعلت عصر الطموح والمال والفتن، جعلت هذا العصر بالنسبة إليه أيام زهد وورع وسلام، عاشها المثابر الأواب بكل يقينه ونسكه وترفعه، ولم يغلب قط على طبيعته الفاضلة التي صاغها وصقلها الإسلام في أيامه الأولى العظيمة الشاهقة. لقد تغيرت طبيعة الحياة مع بدء العصر الأموي، ولم يكن ثمة مفر من ذلك التغير، وأصبح العصر يومئذ عصر توسع في كل شيء، توسع لم تستجب إليه مطامح الدولة فحسب، بل ومطامح الجماعة والأفراد أيضا. ووسط لجج الإغراء وجيشان العصر المفتون بمزايا التوسع وبمغانمه ومباهجه، كان ابن عمر يعيش مع فضائله في شغل عن ذلك كله بمواصلة تقدمه الروحي العظيم. ولقد أحرز من أغراض حياته الجليلة ما كان يرجو، حتى لقد وصفه معاصروه فقالوا: مات ابن عمر وهو مثل عمر في الفضل. بل لقد كان يطيب لهم حين يبهرهم ألق فضائله أن يقارنوا بينه وبين والده العظيم عمر، فيقولون: كان عمر في زمان له فيه نظراء، وكان ابن عمر في زمان ليس له فيه نظير. وهي مبالغة يغفرها استحقاق ابن عمر لها، أما عمر فلا يقارن بمثله أحد، وهيهات أن يكون له في كل عصور الزمان نظير. رجال حول الرسول. وفي العام 73 للهجرة مالت الشمس للمغيب، ورفعت إحدى سفن الأبدية مراسيها،
مبحرة إلى العالم الآخر والرفيق الأعلى، حاملة جثمان آخر ممثل لأيام الوحي في مكة والمدينة، عبد الله بن عمر بن الخطاب. ألا إن من كان محمد أستاذه وعمر أباه لعظيم وكفء لكل عظيم، إنه عبد الله بن عمر المثابر الأواب. تحدث وهو على قمة عمره الطويل فقال: لقد بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما نكثت ولا بدلت إلى يوم هذا، وما بايعت صاحب فتنة ولا أيقظت مؤمنا من مرقده. وفي هذه الكلمات تلخيص وثيق لحياة الرجل الصالح الذي عاش فوق 80، والذي بدأت علاقته بالإسلام وبالرسول وهو في 13 من عمره، حين صحب أباه إلى غزوة بدر، راجيا أن يكون له بين المجاهدين مكان، لولا أن رده الرسول عليه السلام لصغر سنه. من ذلك اليوم، بل وقبل ذلك اليوم، حين صحب أباه في هجرته إلى المدينة، بدأت صلة الغلام بالرجولة المبكرة بالرسول عليه السلام وبالإسلام. ومن ذلك اليوم إلى اليوم الذي يلقى فيه ربه بالغا من العمر 85 عاما، سنجد فيه حيثما نلقاه المثابر الأواب، الذي لا ينحرف عن نهجه قيد شعره، ولا يند عن بيعة بايعها، ولا يخيس بعهد أعطاه. وإن المزايا التي تأخذ الأبصار إلى عبد الله بن عمر لكثيرة، فعلمه وتواضعه واستقامة ضميره ونهجه وجوده وورعه ومثابرته على العبادة وصدق استمساكه بالقدوة، كل هذه الفضائل والخصال صاغ ابن عمر منها وبها شخصيته الفذة وحياته الطاهرة الصادقة. لقد تعلم من أبيه عمر بن الخطاب خيرا كثيرا، وتعلم مع أبيه من رسول الله الخير كله والعظمة كلها. لقد أحسن كأبيه الإيمان بالله وبرسوله، ومن ثم كانت متابعته خطى الرسول أمرا يبهر الألباب، فهو ينظر ماذا كان الرسول يفعل في كل أمر فيحاكيه في دقة وإخبات. وهنا مثلا كان الرسول عليه الصلاة والسلام يصلي، فيصلي ابن عمر في ذات المكان. وهنا كان الرسول عليه الصلاة والسلام يدعو قائما، فيدعو ابن عمر قائما. وهنا كان الرسول يدعو جالسا، فيدعو عبد الله جالسا. وهنا وعلى هذا الطريق نزل الرسول يوما من فوق ظهر ناقته وصلى ركعتين، فيصنع ابن عمر ذلك إذا جمعه سفر بنفس البقعة والمكان. بل إنه ليذكر أن ناقة الرسول دارت به دورتين في هذا المكان بمكة قبل أن ينزل الرسول من فوق ظهرها ويصلي ركعتين. وقد تكون الناقة فعلت ذلك تلقائيا لتهيئ لنفسها مناخها، لكن عبد الله بن عمر لا يكاد يبلغ هذا المكان يوما حتى يدور بناقته ثم ينيخها ثم يصلي ركعتين لله، تماما كما رأى المشهد من قبل مع رسول الله. ولقد أثار فرط اتباعه هذا أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، فقالت: ما كان أحد يتبع آثار النبي صلى الله عليه وسلم في منازله كما كان يتبعه ابن عمر. ولقد قضى عمره الطويل المبارك على هذا الولاء الوثيق، حتى لقد جاء على المسلمين زمان كان صالحهم يدعو ويقول: اللهم أبق عبد الله بن عمر ما أبقيتني كي أقتدي به، فإني لا أعلم أحدا على الأمر الأول غيره. وبقوة هذا التحري الشديد الوثيق لخطى الرسول وسنته كان ابن عمر يتهيب الحديث عن رسول الله، ولا يروي عنه عليه السلام حديثا
إلا إذا كان ذاكرا كل حروفه حرفا حرفا. وقد قال معاصروه: لم يكن من أصحاب رسول الله أحد أشد حذرا من ألا يزيد في حديث الرسول أو ينقص منه من عبد الله بن عمر. وكذلك كان شديد الحذر والتحوف في الفتيا. جاءه يوما سائل يستفتيه، فلما ألقى على ابن عمر سؤاله أجابه قائلا: لا علم لي بما تسأل عنه. وذهب الرجل إلى سبيله، ولا يكاد يبتعد عن ابن عمر خطوات حتى يترك ابن عمر كفيه جذلان فرحا ويقول لنفسه: سئل ابن عمر عما لا يعلم فقال لا أعلم. كان يخاف أن يجتهد في فتياه فيخطئ في اجتهاده، وعلى الرغم من أنه يحيا وفق تعاليم دين عظيم يجعل للمخطئ أجرا وللمصيب أجرين، فإن ورعه كان يسلبه الجسارة على الفتيا. وكذلك كان ينأى به عن مناصب القضاء. لقد كانت وظيفة القضاء من أرفع مناصب الدولة والمجتمع، وكانت تضمن لشاغلها ثراء وجاها ومجدا. ولكن ما حاجة ابن عمر الورع للثراء وللجاه وللمجد؟ دعاه يوما الخليفة عثمان رضي الله عنهما وطلب إليه أن يشغل منصب القضاء، فاعتذر وألح عليه عثمان، فثابر على اعتذاره وسأله عثمان: أتعصيني؟ فأجاب ابن عمر: كلا، ولكن بلغني أن القضاة ثلاثة: قاض يقضي بجهل فهو في النار، وقاض يقضي بهوى فهو في النار، وقاض يجتهد ويصيب فهو كفاف لا وزر ولا أجر، وإني لسائلك بالله أن تعفيني. وأعفاه عثمان بعد أن أخذ عليه العهد ألا يخبر بهذا أحدا. ذلك أن عثمان يعلم مكانة ابن عمر في أفئدة الناس، وأنه لا يخشى إذا عرف الأذكياء الصالحون عزوفه عن القضاء أن يتابعوه وينهجوا نهجه، وعندئذ لا يجد الخليفة تقيا يعمل قاضيا. وقد يبدو هذا الموقف لعبد الله بن عمر سمة من سمات السلبية، بيد أنه ليس كذلك. فعبد الله بن عمر لم يمتنع عن القضاء، وليس هناك من يصلح له سواه، بل كان هناك كثيرون من أصحاب الرسول الورعين الصالحين، وكان بعضهم يشتغل بالقضاء والفتيا بالفعل. ولم يكن في تخلي ابن عمر عنه تعطيل لوظيفة القضاء، ولا إلقاء بها بين أيدي الذين لا يصلحون لها، ومن ثم فقد آثر البقاء مع نفسه ينميها ويزكيها بالمزيد من الطاعة والمزيد من العبادة. كما أنه في ذلك الحين من حياة الإسلام كانت الدنيا قد فتحت على المسلمين، وفاضت الأموال، وكثرت المناصب والإمارات، وشرع إغراء المال والمناصب يقترب من بعض القلوب المؤمنة، مما جعل بعض أصحاب الرسول ومنهم ابن عمر يرفعون راية المقاومة لهذا الإغراء باتخاذهم من أنفسهم قدوة ومثلا في الزهد والورع، وفي العزوف عن المناصب الكبيرة وقهر فتنتها وإغرائها. رجال حول الرسول. ولقد كان جوده وزهده وورعه تعمل معا في فن عظيم لتشكل أروع فضائل هذا الإنسان العظيم. فهو يعطي الكثير لأنه جواد، ويعطي الحلال الطيب لأنه ورع، ولا يبالي أن يتركه الجود فقيرا لأنه زاهد. وكان ابن عمر رضي الله عنه من ذوي الدخول الرغيدة الحسنة، إذ كان تاجرا أمينا ناجحا شطر حياته، وكان راتبه من بيت المال وفيرا، ولكنه لم يدخر هذا العطاء لنفسه قط، إنما كان يرسله غدقا على الفقراء والمساكين والسائلين.
ألا إن من كان محمد أستاذه وعمر أباه لعظيم وكفء لكل عمل عظيم. إن جود عبد الله بن عمر وزهده وورعه، هذه الخصال الثلاثة كانت تحكي لدى عبد الله صدق القدوة وصدق البنوة، فما كان لمن يمعن في التأسي برسول الله حتى إنه لا يقف بناقته حيث رأى الرسول يوما يقف بناقته ويقول لعل خفا يقع على خف، والذي يذهب في بر أبيه وتوقيره والإعجاب به إلى المدى الذي كانت شخصية عمر تفرضه على الأعداء، فضلا عن الأقرباء، فضلا عن الأبناء. أقول ما كان ينبغي لمن ينتمي لهذا الرسول ولهذا الوالد أن يصبح للمال عبدا، ولقد كانت الأموال تأتيه وافرة كثيرة، ولكنها تمر به مرورا وتعبر داره عبورا، ولم يكن جوده سبيلا إلى الزهو ولا إلى حسن الأحدوثة، ومن ثم فقد كان يخص به المحتاجين والفقراء، وقلما كان يأكل طعاما وحده، فلا بد أن يكون معه أيتام أو فقراء، وطالما كان يعاتب بعض أبنائه حين يؤلمون للأغنياء ولا يأتون معهم بالفقراء، ويقول لهم تدعون الشباع وتدعون الجياع. وعرف الفقراء عطفه وذاقوا حلاوة بره وحنانه، فكانوا يجلسون في طريقه كي يصحبهم إلى داره حين يراهم، وكانوا يحفون به كما تحف أفواد النحل بالأزاهير ترتشف منها الرحيق. لقد كان المال بين يديه خادما لا سيدا، وكان وسيلة لضرورات العيش لا للطرف، ولم يكن ماله وحده، بل كان للفقراء فيه حق معلوم، بل حق متكافئ لا يتميز فيه بنصيب. ولقد أعانه على هذا الجود الواسع زهده، فما كان ابن عمر يتهالك على الدنيا ولا يسعى إليها، بل ولا يرجو منها إلا ما يستر الجسد من لباس ويقيم الأود من طعام، وكان يدرك أنه في الدنيا ضعيف وعابر سبيل. ولقد تحدث عن نفسه فقال ما وضعت لبنة على لبنة ولا غرست نخلة منذ توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولقد عاش عبد الله بن عمر طويلا، وعاصر الأيام التي فتحت فيها أبواب الدنيا على المسلمين، وفاضت الأموال وكثرت المناصب واستشرت المطامح والرغبات، لكن قدرته النفسية الهائلة غيرت كيمياء الزمن، فجعلت عصر الطموح والمال والفتن، جعلت هذا العصر بالنسبة إليه أيام زهد وورع وسلام، عاشها المثابر الأواب بكل يقينه ونسكه وترفعه، ولم يغلب قط على طبيعته الفاضلة التي صاغها وصقلها الإسلام في أيامه الأولى العظيمة الشاهقة. لقد تغيرت طبيعة الحياة مع بدء العصر الأموي، ولم يكن ثمة مفر من ذلك التغير، وأصبح العصر يومئذ عصر توسع في كل شيء، توسع لم تستجب إليه مطامح الدولة فحسب، بل ومطامح الجماعة والأفراد أيضا، ووسط لجج الإغراء وجيشان العصر المفتون بمزايا التوسع وبمغانمه ومباهجه، كان ابن عمر يعيش مع فضائله في شغل عن ذلك كله بمواصلة تقدمه الروحي العظيم. ولقد أحرز من أغراض حياته الجليلة ما كان يرجو، حتى لقد وصفه معاصروه فقالوا مات ابن عمر وهو مثل عمر في الفضل، بل لقد كان يطيب لهم حين يبهرهم ألق فضائله أن يقارنوا بينه وبين والده العظيم عمر، فيقولون كان عمر في زمان له فيه نظراء، وكان ابن عمر في زمان ليس له فيه نظير، وهي مبالغة يغفرها استحقاق ابن عمر لها، أما عمر فلا يقارن بمثله أحد، وهيهات أن يكون له في كل عصور الزمان نظير.
رجال حول الرسول. وفي العام 73 للهجرة مالت الشمس للمغيب، ورفعت إحدى سفن الأبدية مراسيها مبحرة إلى العالم الآخر والرفيق الأعلى، حاملة جثمان آخر ممثل لأيام الوحي في مكة والمدينة، عبد الله بن عمر بن الخطاب. ألا إن من كان محمد أستاذه وعمر أباه لعظيم وكفء لكل عظيم، إنه عبد الله بن عمر المثابر الأواب. تحدث وهو على قمة عمره الطويل فقال: لقد بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما نكثت ولا بدلت إلى يوم هذا، وما بايعت صاحب فتنة ولا أيقظت مؤمنا من مرقده. وفي هذه الكلمات تلخيص وثيق لحياة الرجل الصالح الذي عاش فوق 80، والذي بدأت علاقته بالإسلام وبالرسول وهو في 13 من عمره، حين صحب أباه إلى غزوة بدر، راجيا أن يكون له بين المجاهدين مكان، لولا أن رده الرسول عليه السلام لصغر سنه. من ذلك اليوم، بل وقبل ذلك اليوم، حين صحب أباه في هجرته إلى المدينة، بدأت صلة الغلام بالرجولة المبكرة بالرسول عليه السلام وبالإسلام. ومن ذلك اليوم إلى اليوم الذي يلقى